عاجل وللتاريخ، هذه لازم تكتب للتاريخ في كل أنحاء العالم. الهلال يحقق أطول سلسلة انتصارات في تاريخ كرة القدم، مو السعودية، كرة القدم في العالم. الهلال يحقق أطول سلسلة انتصارات. بتيجي تقول لي قاعد تشبح للهلال؟ جيب الرقم ده، تعال أنا أشبح لك. ترى الرقم مو سهل، الرقم ما يخليك تتكلم. من الآخر أنا ماني قادر أتكلم، ماني قادر أوصف. قلت لكم يا أخوان ما في مدرب في الدوري السعودي قادر إن هو يجاري جيسوس في الوقت الحالي. الموضوع مو فقط عناصر، مو فقط دعم، مو فقط إنه أنا أجيب أبغى أسماء وأبغى لاعبين. أنت لو كل فريق، نصر واتحاد وأهلي، كل فريق جاله 8 أجانب جدد على مستوى عالي بمدربينكم الحاليين، ما حد يقدر يجاري هذا. لازم تكون مقتنع من هذا الشيء. يا اخوان في مشاكل على الحساب ابغاها تروح تكفون لايك وفولو وكومنت والاشياء ذي عشان تروح. شكرا. اكيد العناصر مهمة والاسماء مهمة، ولكن فقط من غير مدرب ما يمديك تسوي ولا شيء. يا عيال جيسوس الشوط الاول سابه للاتحادية بكيفه، الشوط الثاني بتبديل واحد قلب المباراة ثاني مرة بتبديل واحد. فالشيء اللي انت تسويه بصعوبة انه انت توصل لمرمى الهلال وتعاني وتبى تسجل وتحفر، هو يسويه باشياء بسيطة. وعشان تشوف الهلال بالمتعة هذه مالك الا عيس تي في بافضل جودة، الجودة تصل 4K بافضل سعر وافضل جودة. الرابط في البايو، الحقوا. يا واد قوم، يا واد، يا واد قوم. تبغون توقفون سلسلة انتصارات الهلال؟ يعني انتم تدرون ان قبل المباراة الموضوع مو بستاهل، الموضوع 28 انتصار على التوالي وتبون توقفونه؟ ما يقدرون. هيا روح. خلال 12 يوم الهلال فايز على الاتحاد 3 مرات. خلال كم سنة؟ 6 7 والله اني نسيت. 7 سنوات الاتحاد ما قدر يفوز على الهلال. اقصى طموح سواه انه تعادل مع الهلال، وجايين الان والهلال يطمح يجيب 28 انتصار على التوالي. تبون توقفونه؟ يا واد قوم بس. هوش يا الربع هوش. حتى الان الاشتراك وهنا الخطا بعد ذلك. مو طبيعي حمد الله، والله العظيم جنون، والله جنون اللي قاعد يصير حاليا. رسميا الهلال دخل التاريخ. الهلال حاليا صار اول نادي او اطول نادي بالتاريخ عنده سلسلة انتصارات متتالية. مدربهم خيسوس صار بعد اول او اكثر مدرب بعد بالتاريخ عنده سلسلة انتصارات متتالية ب27 انتصار متتالي. وصلوا الاتحاد حمد الله لعبوا معاهم 3 مباريات خلال 11 يوم بس، فازوا عليهم 3-1 بالدوري، 2-0 بذهاب آسيا و2-0 بإياب آسيا. الحين الهلال بيلعب نص النهائي ضد العين. ها تسويها يا هلال؟ تاخذ ثار النصر تفوز عليهم ذهاب وإياب، تفوز على العين ذهاب وإياب. كان ودي صراحة، كان ودي إن أنا كنت أقول ما في حد يوقف سلسلتكم إلا النصر، بس حظك ونصيبك إن النصر طلع. الحين بتلعب ضد العين. يلا مبروك مبروك يا هلال، وتستاهلون الفوز وتستاهلون السلسلة التاريخية هذه وتستاهلون الجائزة هذه والأرقام. تستاهل يا هلال، تستاهل. الحين مسلسلات رمضان ودنيا تبي تتابع مسلسلات وافلام ومباريات في تبي اشتراك واحد وسعر رمزي. حاط لك رابط متجر الورد حاليا بالبايو. لا نهدى شباب، رمضان شباب، شهر الخير، لاكوستا ايش فيه؟ طيب شباب، الاصفر في البايو او اكتب في بحث الاصفر عمر ديب، ضيف حسابي، فعل التنبيهات. باذن الله راح اسوي اكثر من مسابقه في رمضان في الاصفر، هديه مني لكم فقط. لاكوستا يتخيل بليهي سمبوسه اعطاه يقيس القلاب قبل العيد. شياطينكم ما هي مربطه شباب، اهدى من كذا. وللافلام او المسلسلات او المباريات الرابط في البايو. على العموم نادي المشطوب يتعلم عليه اكثر نادي في سلسله انتصارات فاز عليه صاحب سلسله الانتصارات. ليش يا نادي مشطوب؟ ليش؟ في العربيه اخذت على عينك، في الذهاب في الاياب اخذت على عينك، في الاسيا ذهاب اياب اخذت على عينك. والله ما قصرتوا بعد، يعني اليوم والله ما قصرتوا، قدمتوا مباراه حلوه. يعني انا عجبني صراحه الصحفي مع السعود والهواشي اللي صار بينهم كل الشوط الاول. الغامدي احمد الغامدي عجبني كذلك، يعني قدمتوا مباراه كويسه. الهلال اليوم ما كان في مستوى الهلال اللي المعتاد عليه، بس عجبني في الهلال هدف الهلال حق ياسر وصناعه سافيتش. تذكرون كلامي عن سافيتش؟ قلت انه لاعب في يعني في الثلث الهجومي احيانا ترى يدور الحركات الاستعراضيه اكثر، يدور الكعوب الكباري، لكن يعني هو استعراضي اكثر من هو جدي في بعض الاحيان وفي كثير من الاحيان. لكن جوده
اعطاه اسيست بالقدم الضعيفه، ياسر الشهراني بالقدم الضعيفه فنشه. مع ان كنت اشوف نادي مشطوب احسن، قدم مباراه احسن شوي. يعني جاياردو صراحه تفوق في بعض الاحيان، لكن تعلم عليهم 2-0. اكثر فريق في اكثر سلسله انتصارات، لان الهلال خلاص سجل اكثر او اكبر سلسله، او اللي تبغاه اكثر ولا اكبر انت ايش تبغى. رمضان مسامحك. فالنادي الويزي اتوقع الحين 24، لانه نادي الويزي هو 27 والان عنده سلسله جديده 24 مدري 25 مدري كم. فشوفوا لنا صرفه، واحد يوقفهم، واحد يصدمهم. هارد لك شباب، وما عليه الاصفرين الموسم ذا معي الوعد كاس الملك. الله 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 كتبوا التاريخ مع بعض. نحو التاريخ، نحو التاريخ، نحو التاريخ، نحو التاريخ. يا هلال، يا هلال، يا هلال، يا هلال. عصر ابتدأ من أمس وسوف يظل الأمر. بكل أمانة وصدق أبى أتكلم، وحنا تعودنا على الصدق والأمانة. النادي الهلال الحالي لو راح لأوروبا أنا ما أقول لك يحقق شيء، بيحقق الخامس أو الرابع ضمن الدوري الإنجليزي أو الدوري الإسباني. فريق ثقيل داخل الملعب، وهذه حقيقة وأمانة وأتكلم. بعيد عن الأخطاء اللي صارت مباراة الرياض، ممكن هذه المباراة اللي أثارت جدل، لكن أتكلم على السلسلة المتتالية 27 مباراة كلها انتصارات، واكثر من 27 بس انتصارات تتكلم، ودخل او 28 واليوم دخل كاكثر نادي في العالم انه فاز ب 28 مباراه. رقم مرعب، مرعب جدا يا جماعه. انت متخيل معاي ان الهلال اخر خساره له واخر مره زعل فيها الهلالي في البطوله العربيه امام النصر يا رجل قبل كم شهر؟ يعني انت متخيل من المباراه هذه وبدأت الدوري وبدا اسيا وبدا السوبر وكاس الملك وراح المنتخب لاسيا ورجع، والمنتخب والهلال للحين متواصل على هذا الشيء. صراحه هنيئا بهذا الفريق اللعيبه اللي موجودين. لاعب يغيب الثاني موجود كان لاعب اساسي. شفنا بونو غاب رجع العويس، شفنا لودي غاب، شفنا الشهراني راح، الشهراني جاء البريك. مرعب والله مرعب. وهذا الصدق اللي نتكلم عنه، ان هذا الفريق لو راح اوروبا ممكن يسوي شيء. وعنا صراحة نتمنى جميع الأندية الموسم القادم، أتمنى يا أخوان، يا أخوان، يا صندوق، يا مدري مين، أو الناس اللي لهم ميول معينة، يعني لهم يحاولوا إنه يدورون اللعيبة الأندية الثانية، ابعدونا يا جماعة. الهلال الحالي لازم يصير له فريق أقوى بالدوري بعد، لازم أحد ينافسه. بكل أمانة أتكلم، النصر راح بالإصابات وضاع الفريق الأساسي، فما في أحد ينافس غير النصر. الاتحاد شفتوه اليوم اصاباته ولعيبه عالميين ما يبي يلعبون. الاهلي تو راجع ومشاكل يعني الموسم القادم لازم تركيز، ان الهلال الحالي لازم احد ينافسه. نادي واحد ولا اثنين ما راح ينافسونه، لا سمح الله زي الظروف اللي صارت للنصر، خلاص الهلال حسب الدوري، وهذا سلبي لدورينا اتكلم. فالهلال والله العظيم هنيئا بهذا الفريق العالمي، فريق عظيم من سنوات، وهذا الزبدة الموضوع اللي صار هالموسم هنيئا. ومع مدرب جيسوس، وانا تكلمت بداية الدوري، هذا المدرب عملاق، المفروض انه ما يدرب في دورينا، يدرب في اوروبا، لكن جاء الفريق بيوصل لاوروبا. مبروكين وتستاهلون هذا الانجاز. تيك تاك منذ ان بدات كرة القدم قبل 200 سنة، منذ ان طلع الجلد المدور، ما في نادي حقق 28 انتصار زي الهلال متتالي. لا مدريد، لا بايرن ميونخ، لا مانشستر سيتي، لا مانشستر يونايتد، لا عمالقة اوروبا. 28 انتصار، يعني من ال 28 خصم اللي واجه الهلال ما في فريق قدر يتعادل معاهم ويعثرهم ويوقف السلسلة هذه اللي صايرة. هذه السلسلة اللي صايرة رقم تاريخ الهلالية 28 انتصار. ما كان في غيابات، ما كان في إصابات، ما كان في لاعب مهم غايب، ما كان في يوم يمرون في دروب. إيش المجموعة المتعطشة هذه؟ إيش المجموعة هذه اللي ما تشبع؟ إيش المجموعة هذه اللي بس تبي تحقق نجاحات؟ 28 انتصار، والله ما أستهتر، ما أستهبل يا أخي. أعجل كرة القدم، أعجل كرة القدم، أعجل كرة القدم. مع السلامة، مع السلامة. أو مشاعر لو حتسألكم، أو مشاعر وين، أو مشاعر اللي حتسألكم.
السلام عليكم يا شباب. رسميا الهلال الآن صاحب أطول سلسلة انتصارات في تاريخ كرة القدم. تفوق على ريال مدريد، على آياكس، على بايرن، على السيتي، على فرق قوية وعملاقة في أوروبا. الهلال يتربع على العرش في أعلى سلسلة انتصارات يا سادة. واو. وممكن تستمر، ترى ممكن ياخذ آسيا وكذا. تخيل انك تاخذ كل البطولات بدون ولا هزيمة، تاخذ الدوري آسيا بدون ولا هزيمة. يا ويلي والله تاريخ. وما شاء الله الحضور 42,000، يعني هارد لك اتحادية مبدئيا. حبايبنا بتضلوا أحبابنا، بتضلوا أصحابنا، عادي فوز وخسارة الدنيا، ما حبيب والله منور. والعويس ما شاء الله تبارك الرحمن يا شباب. الحارس هذا رغم انه له فترة ما يلعب، لكن لما تيجي تلعبه أساسي بتلاقيه بمستوى ولا أحسن من كذا، متفوق على كل حراس الدوري وهو ما يلعب أساسي أصلا. يعني ما شاء الله تبارك الرحمن، ما نصيب الرجال في العين. وجماهيرنا اليوم أدت اللي عليها وسوت الواجب، و28 انتصار ولانا على سلسلة انتصارات. يعني مين قدك يا هلالي اليوم؟ اليوم انت تغني وتطرب براحتك ولا أحد يقول لك ايش عندك. اليوم انت خلاص لك الحق انك تسوي اللي تبغى، تخايط على اللي تبغاه. مين قدك؟ ما حد قدك. بس يا شباب لا تنسوا اللايك فولو الشير. نستودعكم الله، اللقاء.